مرحبا بكم الإخوان في فيديو جديد في القناة طوب فيزيك. في هذا الفيديو إن شاء الله غنشوف واحد التمرين تطبيقي للشابيتر ديال سينيماتيك دو بوان ماتيريال. واحد التمرين اللي هو تطبيقي لهادشي اللي شفناه في هاد القناة ديال الفيديوهات اللي كاينين راه كيهضروا على السينيماتيك دو بوان ماتيريال، واللي نديرهم غنلوحو في الوصف إن شاء الله. كنتمنى اللي باقي ما شاف الفيديوهات يرجع يشوفهم. الوغ في هاد الفيديو ان شاء الله غنشوف واحد التمرين في ان اكزامبل اللي كيشمل كلشي، اللي فيه لي كومبوزيسيون دي فيتاس، فيه كومبوزيسيون دي زاكسيلراسيون، فيه اوسي روتاسيون فيتاس دو روتاسيون. الوغ فوالا التمرين هو soit un repère un R O X Y Z, un référentiel galiléen muni de la base orthonormée directe. وفي هاد الفيديو ان شاء الله نسيت نقولكم غنشوفوا الطريقه كي كتخدم الا كنتي مثلا في كونترول ولا في شي اكزام، طريقه باش كتقرا التمرين، ماشي كتجي وكتقرا التمرين وكتمشي نيشان الاسئله. لا، خصك تقرا، حيت في الميكانيك دو بوان ماتيريال خصك تفهم بعدا اولا، تفهم الوضعيه فاش نتا خدام. نبداو على بركه الله. سوا R O X Y Z, un référentiel galiléen muni de la base orthonormée directe I, J, I. Considéré comme repère absolu. يعني اش كتعني هاد absolu؟ أولا un nœud assimilé à un point matériel M de masse petit m glisse sans frottement. يعني أي حاجة قريتها خصني نسطر عليها. Sur un support rigide circulaire C de centre O et de rayon R constant. Voilà. أي حاجة كتهمني كنسطر عليها باش تبان. Voir figure. مزيان الفيجور هنا. Le cercle C appartient constamment au plan vertical. هاد vertical أكتر ما كترتبان لها هاد vertical ou YZ. Il se déplace suivant l'axe OY avec VO1 par rapport à R égale gamma 0 T suivant G. Alors gamma c'est une constante positive, constante. يعني أي حاجة constante صيفط لها البان. Soit R1, O1, X1, Y1, Z1 munis de la base orthonormée directe. I, O, phi un référentiel lié au point M. Considéré comme repère relatif, la position du point M sur le cercle est repérée par l'angle phi, défini par. Alors phi t égale à G au rond égale aussi K et phi. يعني الزاوية بين G et O هي phi، و الزاوية اللي بين K et phi هي phi أيضا. هنا كما كنشوفو هنا هي عندي أورو هنا، وعندي هنا جي، هنا كتكون جي، هاهي عندي أيضا هي كا، هادي كا، وهنا عندي أوفي، يعني هاهي في بين كا مع أوفي. وهنا كغومارك مهم هادي خصنا نخدمو بها، قالك toutes les grandeurs vectorielles doivent être exprimées dans la base I أورو أوفي. يعني أي تعبير لقيتو خصني نلقاه أو فونكسيون ديال هاد لي فيكتور. لقيت مثلا الفيتاس خصني نلقاها أو فونكسيون دو إي ولا أورو ولا أوفي ولا كاع بثلاثة بيهم. ألوغ نجيو لي كيستيون. أولا عندي إيتود سينيماتيك، يعني هادشي كاع اللي كيتعلق بالشابيتر ديال سينيماتيك دو بوان ماتيريال. أولا montrer que la vitesse de rotation I oméga de R1 par rapport à R égale à phi point I.
ثانيا exprimer les deux vitesses, les deux vecteurs G et K dans la base I أورو U في. يعني la base باش غنخدمو هو هذا I أورو U في. Déterminer l'expression de la vitesse relative VR et la vitesse d'entraînement VE. Calculer l'accélération relative gamma R et l'accélération d'entraînement gamma E et l'accélération de Coriolis. Alors كما شفنا مثلا في هذا السؤال وهذا هادو ما تسمى la composition des vitesses, la composition des accélérations. Alors كاينه deux méthodes باش نكالكوليو la vitesse. Méthode par composition des vitesses اللي هي خصنا نحسبو VR VE، و méthode ديال direct اللي كنحسبو بها V directement par méthode direct، كنشوفو او ام شحال كتساوي و كنديريفيو. الوغ نبداو على بركة الله، بسم الله. اولا في هذا الفيديو ان شاء الله غنشوفو غير ايتود سينيماتيك، يعني اولا ايتود سينيماتيك. غنبداو بايتود سينيماتيك. الوغ هنا الشكل هو اولا c'est le one montrer que la vitesse de rotation gamma n, on montre que montrer la vitesse de rotation gamma de R1 par rapport à R égale phi point I. Alors on a هنا باش نتأكد مثلا عندي repère R1، عندي R هو I et J et K، عندي R1 I أورو U في. et في المعطى عطاونا بلي phi c'est un angle entre G I أورو égale K entre K et E phi. alors اش كندير بعدا باش نتأكد؟ كنشوف الفيكتور اللي كتعاود في لي دو روبير، يعني خصني نشوف واحد الفيكتور يونيتير اللي كتعاود في الروبير الاول والروبير الثاني. يعني هنا عندي ها هي يعني كتعاود، وكنشوف الزاويه اللي كتربط ليا بين واحد الفيكتور في هذا الروبير مع الفيكتور اخرى في الروبير الثاني. الو هنا عندي في اللي كتربط بين جي مع او، يعني في بين جي و او et aussi بين K et E في. alors نورمالمون خصنا نلقاو اوميغا كتساوي في بوان، يعني الديريفي ديال هادي فوا اي. هادي ميثود اخرى. عندنا واحد الميثود اخرى اللي هي قلنا dérivé de euro sur dt par rapport à R égale à oméga de rotation de repère R1 par rapport à R vectoriel euro. et كنعرفو بلي dérivé ديال euro sur dt par rapport à R égale à phi point، كنعرفو بلي égale à phi point E phi. donc égale phi point هاد E phi. عندي الروبير R1 اللي هو I أورو E phi، يعني I هنا أورو هنا I E phi، بحيث عندي E phi égal هادي
كتساوي إي فيكتوريال أورو. دونك هاد أو في غنعوضوها هنا، دونك هنا غنديرو إي فيكتوريال أورو، هادي أورو. دونك عندي هنا في بوان فوا إي فيكتوريال أورو. ألوغ غنديرو ليدونتيفيكاسيون مع هادي مع ليكواسيون هادي، كنلقاو بلي أوميغا دو روتاسيون de R1 par rapport à R égale FI point I. Voilà. alors السؤال الأول لقيناه. ندوزو للسؤال الثاني. alors ندوزو للسؤال الثاني اللي هو exprimer les deux vecteurs G et K dans la base I rho I U V. alors عندي جي ها هي K وها هي جي عاوتاني ها هي هنا. دونك غنشوفو جي، الوغ غنديرو الاسقاط ديال هاد جي على هاد اورو وعلى هاد او في. ها هي هادي موا او في، او في من هنا لهنا هي او في، ومن هنا لتحت هي موا او في، العكس ديال هادي. الوغ جي إلا كنشوفو هذا هو الضلع المحاذي للزاوية في، دونك جي إيكالا كوسينوس في أورو. وغندير الإسقاط على هاد أو في، ها هو يعني هذا. إلا شفنا هذا ها هو هذا، ها هو يعني هذا هو الضلع المقابل للزاوية في، إذن هو السينوس في مع هاد السين موان ديال أو في. دونك غنلقاو موان سينوس في أو في. فوالا هادي هي جي. لا ميم شوز غندوزو لكا إيكال ها هي كا ها هي في. الوغ هاد كنديرو لها إسقاط على هذا، الوغ غنلقاو هذا اللي هو كوسينوس يعني الضلع المحاذي للزاوية في، يعني اللي هو كوسينوس. غنلقاو كوسينوس في، الوغ كما قلنا كا كتساوي كوسينوس في أو في، ها هي. ونديرو لها إسقاط على أورو، نديرو لها إسقاط هكا غنلقاو هذا. إلا شفنا هذا هو هذا، يعني الضلع المقابل للزاوية في. الوغ غنديرو بلوس سينوس في أورو. فوالا هادي هي ليكسبرسيون ديالها. كما قلنا خصنا نلقاو الكومبوزون ديال لا باز اللي قالينا خصكم تلقاوها، ها هي او في مع اورو، وهنا اورو مع او في. غندوزو دابا للسؤال الثالث، هو ديتيرميني ليكسبرسيون دو لا فيتاس رولاتيف VR et la vitesse d'incrément VE. Alors on a VR de M égale à dérivée de O1M sur dt par rapport à R1. O1M par rapport à R1. R1 هو، alors on a R1 هو O et YX1 O1 X1 Y1 et Z1. alors شوفوا O1M، on a O1M égale à R le rayon ديال الcercle، le rayon ديال الcercle fois أورو، يعني هاد المسافة من هنا لهنا فوا هاد الفيكتور أورو. alors يعني VR de M égale الديريفي ديال R أورو sur dt. إلا كنشوفو هاد R سي ان بارامتر كونستون، القيمة ثابتة هي من هنا لهنا مكتغيرش، تو لو موفمون كتبقى ديما R. وعندي هاد أورو سي ان فيكتور فيكس، et أورو sont des paramètres constantes dans R1. alors عندي هاد أورو هي مكتغيرش في R1، عندي هاد من هنا لهنا تا هو واحد المسافة مكتغير. alors يعني هاد ديريفي
يعني الديريفي ديال شي حاجة فيكس شي حاجة كونستانت إيكال à 0. alors VR égale à 0. On dit d'abord la vitesse d'entraînement VE égale dérivé O1 sur dt par rapport à R plus oméga de rotation de R1 par rapport à R vectoriel O1 M. alors يعني هذه قلنا يعني هذه هي الفيتاس ديال لو بوان O1 par rapport à R plus اللي لقينا عليها في بوان I فيكتوريال هاد O1 M O1 M من هنا لهنا إيكال غروند R فوا O على O. دونك قلنا في O1 M إيكال المعطيات في لي هي جاما 0 تي فوا جي بلس في بوان R alors on a I vectoriel O اللي هي V. donc V1 enfin VE de M égale جاما 0 T فوا هاد G ديجا لقيناها اللي هي كوسينوس في رو موان سينوس في E في plus في بوان R E في. alors هذه هي V1. alors هنا VE نجمع لي التيرم اللي هما فونكسيون دو رو يعني كيساوي جاما دي تي كوسينوس في رو موان de plus في بوان R موان جاما تي سينوس في E. هذه هي لا فيتاس دونترينمون. ندوزو السؤال الأخير في سينماتيك دو بوان سينماتيك ديال التمرين اللي كالكولي لي زاكسيلاراسيون يعني جاما R جاما رولاتيف accélération d'entraînement accélération de Coriolis. alors نبداو l'accélération relative de M كما كنعرفو هو الديريفي ديال الفيتاس relative de M sur dt. alors عندي V VR de M égale à 0 donc gamma relative égale à 0. de l'accélération d'entraînement dérivé en carré O1M O1 par rapport à T dans L plus dérivé de la vitesse de rotation de R1 par rapport à R vectoriel O1M plus la vitesse de rotation de R1 par rapport à R vectoriel la vitesse de rotation de R1 par rapport à R vectoriel O1M. هذا راه التعريف خصو يتحفظ هادشي خصو يتحفظ l'accélération d'entraînement هاد التعبير ديالو باغ ديفينيسيون كيتحفظ. الوغ نجيو للكالكول قلنا يعني هادي بحال قلنا ديريفي سور دي تي ديال الفيتاس دو بوان O1 بارابور ا R بلوس هذا الديريفي ديال عندي جاما دو روتاسيون بارابور دو R1 بارابور ا R
égale à phi point I. Alors, dérivé de هذه, donc dérivé de I sur dt par rapport à R égale à phi 2 point I dérivé de phi fois I plus dérivé de I fois phi point. Dérivé de I égale à 0 par rapport à R, car هاد I هي واحد الفيكتور في I في R, يعني الديريفي ديالها égale à 0. alors يعني plus phi point I plus هاد الترم هذا هو هذا هو هذا plus هذا, يعني plus phi point I فيكتوريال. alors نضربو على هادي, ننزل لتحت شوية باش تكون بلاصة فين نكتبو, يعني قلنا هادي هي دي دو في دو 1 sur dt par rapport à R plus قلنا الديريفي ديال هادي اللي هي في 2 point I فيكتوريال O1M اللي هي R أو plus هادي اللي هي في بوان I فيكتوريال في بوان I فيكتوريال O1M اللي هي R أو. الو هنا نقدر بعد هذا وغادي ندوزو. الو عندي في ديال O1 بارابور R هادي كاينة في المعطيات هي غاما تي جي, دونك dérivé ديال في دو O1 sur dt par rapport à R égale نديرو هادي اللي هي غاما تي فوا جي, غاما dérivé ديال تي هو غاما زيرو فوا جي, dérivé ديال جي par rapport à R égale à زيرو, و dérivé ديال غاما زيرو égale à زيرو, حيت هادو constante dans R. alors غنلقاو gamma d'entraînement de M égale gamma 0 G plus phi 2 point fois R I vectoriel euro égale à E phi plus phi point I vectoriel phi point R I vectoriel euro égale à E phi. Enfin, يعني gamma 0 G alors l'expression là هو cosinus phi euro moins sinus phi E phi plus phi 2 point R E phi plus phi point مع phi point هي phi point au carré fois R I vectoriel E phi هي moins أو. إذا ديما عندي I أو E phi. alors là قلنا I vectoriel E phi égale à moins أو. alors enfin كنلقاو بلي l'accélération d'entraînement du point M égale غنجمعو لي التيرم اللي فيهم اللي معاهم E phi بلاصة اللي معاهم أورو اللي معاهم I. alors égale donc نبداو بأورو, donc gamma 0 cosinus phi moins R point carré non phi point pardon phi point fois R euro plus le badi phi 2 point R moins gamma 0 sinus phi E phi. Voilà هذا هو l'expression ديال l'accélération d'entraînement.
D'abord, on mesure l'accélération de Coriolis. Gamma C de M égale à 2 oméga de rotation de R1 par rapport à R vectoriel vitesse relative du point M. Alors, on a VR du point M égale à 0. Donc, l'accélération du point M égale à 0. Alors, s'il y a de l'accélération d'entraînement, l'accélération Coriolis, l'accélération relative, l'expression ديالهم التعبير ديالهم خصهم يتحفظوا. alors من هنا غنسالي هاد الفيديو ان شاء الله، وفي الفيديوهات الجايين ان شاء الله غنشوفوا الديناميك دو بوا ماتيريال، وملي غنشوفوا ان شاء الله الديناميك غنكملوا هاد البروبليم ان شاء الله. وما تنسوش بارطاج باش تعم الفائدة ان شاء الله، وشكرا، وإلينا في الفيديو الجاي ان شاء الله.